رايك بالممثل حسين رائد؟ حباب. اكثر دكتور او دكتورة تحب ساره. اكثر طالبه محبوبه، ما تقتصر على طالبه، وايد وايد، صراحه وايد، كلش وايد. على راسي كلامك. اكثر شخص احبه بالدفعه. انا راجل ثلاثة منا واحدة منا. واحد لك حول المثل العراقي الى اللغة العربية الفصحى. العربية الفصحى. اللي من ايده الله يزيد، الذي من يديه الله يزيده. هم ترسل مرة من دكتور صباح، شنو الرسالة؟ إيه؟ اكثر طالب يطرد عيون، احمد علي، احمد علي، لا تقول غير. أكثر واحد سكاك بالدفعة أنا عامر. برايك منو هم سكاكين الدفعة؟ الله. عددهم يا حسين المقصوصي. لا لا. أول واحد. اي او ال top مالتهم. الله يا. حسين علي ال top مالتهم، علي عامر شوية شاطرين شوية. طيبة وطيبة. couple لو single؟ جاوب. يلا احكي، لا single. لا طبعا، مش عاد. طالب رئيس عصابة شله بالدفعه، عباس خالد. دكتورة أو دكتور حبيت الأسلوب بالتدريس، دكتورة هالة. طالبة وطالبة هسه محل الدفعة، طبعا. أكثر شخص تتميز وياه بالدفعة، نور عادي. اكبر خشم بالدفعه، انا مون علي مرتضى الرحمن عبد الردام. أكثر طالب أو طالبة أنيقة، يعني برشلونة لو ريال؟ ريال طبعا. على غير طلاب قسمه لطيفين. لا، أكثر طالب محبوب بالدفعة، علي عامر. اكثر شخص عنده عضلات. يلا مع السلامه. يلا. طيبة. اكثر شخص فرفوش وايجابي، المقصوصي. اي والله. عاش بالكلية. محمد حارك يتفرج. والله تحب قسمك الأسنان إيه؟ ملك التدخين، من هو اكثر شخص يدخن بالدفعة؟ غاني. أكثر شيء نرفز بالدفعة إنه هم صايرين team واحدهم وشلون طائفيين عندهم. اكثر طالب انيقه بالدفعة، لا كلنا انيقه. شنو أغنيتك المفضلة؟ أغنية مال ماجدة الرومي مال كلمات. استخبارات الدفعة، حسين رائد. شنو أكثر شخص تحسه واعي وقيادي؟ أنا. قول خمس مرات وبسرعة، فراش فراش. يلا، مرة واحدة ما أقدر أقول. شنو اللي منعك تطلع من اوائل الدفعة؟ وانا اسوء واحد بالدفعة. خلاك حول المثل العراقي للغة العربية الفصحى، خليك اللي يسوي ما يسوي. سوي من اللغة العربية الفصحى. عليك الفم الزين والمنشأ. الله. من ألطف شخص؟ محمد غاضي. أكثر طالب صادق بالدفعة، أكيد. اكثر دكتور تخاف منه، دكتورة غاده ام البروس. إذا تقدر تغير قسمك شنو تختار؟ صناعة أسنان أو فنون جميلة أو طب بيطري، المهم إنه ثلاثة يعني. اكثر طلاب تضرب محاضرات من جمهورية. كم مرة ترسلت دكتور؟ يا دكتور، أي دكتور، كلهم مرسلين. اول شخص عرفت عليه بالدفعة؟ جاسم، خليه أسأل. أكثر واحد ياكل بالدفعة، أنا. احلى شله بالدفعة، جمهورية. لما ترزلت من. دكتور نواف لا. اكثر محاضرة تحسها خفيفة؟ بس اجي. اكثر شخص عنده فلوس بالدفعه؟ احمد. تشوير نفسي تغيرات مزاجيات. خمس مرات وبسرعه. شمس تمشي وشمس مش شمس. شمس تمشي وشمس مش شمس. خمس مرات يلا. شمس تمشي وشمس شمس. طيب. أسوأ مرحلة بحياتي مريت بيها؟ سادس. أكثر شخص تعتمد عليه بالدفعة؟ طيبة. شمس شمس. كويس. صفات الشخص اللي أحبه؟ إيه. عنده فلوس. شنو اصعب ماده؟ زين. تحب تاكل بنادي كليتنا؟ لا. اكثر محاضره تكره؟ دروس. خلاص. أم تكره شخص بالدفعة؟ كرهت؟ لا يعني. اكثر طالبه هاديه بالدفعه؟ أكيد مو أنا. رسل. من أكثر طالبة في الدفعة؟ الكثير والكثير. نسبة 75% طلاب لا. لا. لا هلا شوف. اكثر طالب او طالبه اجتماعي؟ حسين. شنو كل الدفعة؟ شخص ملتزم بالمحاضرات، لا يمنعه حر ولا برد ولا مطر ولا عكس، علي عامر. منو تتوقع يطلع الأول على الدفعة؟ علي عامر، ما يحتاج أتوقع. شنو سلبيات طلاب دفعتك؟ اعتراضات وايد. ما تقول؟ أنا أطول واحد في الدفعة؟ سامي. ماده اللغه العربيه. قول يا رب، قول يا رب. يتحول شوف. الصنائع والبخت ضائع. الله. اكثر طالب يسال الدكتور بالدفعه؟ احمد علي. شنو اول شيء يسويه بعد ما يتخرج؟ يتزوج. اكثر واحد يكبل بالدفعه؟ عاد انطق الاسم على يعني. اكثر طالب انطوائي بالدفعه؟ اكثر طالب يغش بالدفعه؟ برافو. اكثر طالب يحكي بالدفعه؟ محمد عمران. اكثر طالب محبوب بالدفعه؟ علي دخيل.